بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم في قناه شوال للبيع في الاسكندريه في مدينه 6 اكتوبر لعجم شاطئ النخيل. هنقدم النهارده لحضراتكم عرض مميز جدا، شاليه 3 غرف نوم بالتقسيط المريح، تاني نمره من البحر. بسم الله ما شاء الله، في موقع ممتاز، دي رؤيه البحر ورؤيه الشارع. شاليه متقفل بمدخل خاص. بسم الله الرحمن الرحيم. مدخل الشاليه، فرندا، ممر خاص بالشاليه، شاليه من الداخل، ريسبشن، شطة تشطيب سوبر لوكس، مطبخ أمريكاني، بسم الله ما شاء الله. غرف النوم، أول غرفة، الغرفة الثانية، الحمام، الغرفة الثالثة، بسم الله ما شاء الله. شاليه بالكامل، تشطيب سوبر لوكس على الفرش مباشرة، يصلح للإقامة أو المصيف. بسم الله ما شاء الله. وبكده بيكون عرضنا اكتمل. نتكلم مع بعض على تفاصيل الوحدة بالكامل. عرضنا النهاردة من قناة شوال للبيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر لعجم شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم شاليه تاني نمرة من البحر، موقع ممتاز على شارع رئيسي، يصلح للإقامة أو المصيف أو الاستثمار. مكون من 3 غرف نوم وحمام ومطبخ وريسبشن كبير وفرندا وممر خاص بالشاليه. المساحة الإجمالية للشاليه 130 متر. السعر الإجمالي 450,000، قسط على سنتين. بندفع 50% تعاقد والباقي على 24 شهر، كل 3 شهور دفعة، والاستلام فوري وخصم خاص في حالة الكاش. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. الشاليه في موقع ممتاز جدا. الشاليه مسجل في الجمعية وعداد كهرباء، بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. الشاليه ممتاز ومتقفل حديد. دقيقة مشي للبحر. دي الرؤية من قدام الشاليه. بسم الله ما شاء الله. ومن داخل المكان كان معكم أبو محمد، صاحب قناة شوال للبيع في الإسكندرية في مدينة 6 أكتوبر لعجم شاطئ النخيل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد ومميز مع شوال للبيع في الإسكندرية. أشوفكم إن شاء الله على خير في عرض جديد وشقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.